السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلياس يحييكم من قناة الفوتوشوب بالدارجة، وهذا درس جديد من سلسلة دروس تعليم برنامج الفوتوشوب للمبتدئين. إذا في هذا الدرس إن شاء الله غادي ندير واحد النشاط تطبيقي غادي نعمقو فيه المعلومات ديالنا حول أداة الريشة. إذا غادي نبداو على بركة الله. غادي ناخدو هاد التصويرة، هاد ليماج، غادي نحطوها في ليسباس دو طرافاي ديالنا. غادي ندير بها كونترول جي في الكلافيي. غادي نماسكيو هاد لا فوتو الاولى ونخدمو على لو كالك ديالنا. اذا غادي نمشيو لاداه الريشه اللي هي هادي، نضغطو عليها اولا كنديرو بي في الكلافيي. غادي نديرو واحد الزوم هنايا. اذا بالنسبه لاداه الريشه اللي ما عرفش كيفاش كتستعمل يرجع للفيديو السابق اللي كان تقديم حول اداه الريشه وحول الاستعمالات المختلفه ديالها. اذا غادي نديرو كليك غوش هنا، نعاودو نديرو كليك غوش هنا، وغادي نبقاو شادينو باش نكريو واحد لا كورب اولا انشاء واحد لا كورب. اذا هكذا مزيان. اذا كما كتلاحظوا فلا لين ديريكتريس ديالنا غادا في هذا الاتجاه. هذا لو بوين دونطري وهذا لو بوين دو سورتي. هذه نقطه الدخول وهذه نقطه الخروج في لا لين ديالنا، في الخط ديالنا المستقيم. اذا حنايا بغينا نمشيو على هذا المسار هذا، ولهذا هاد نقطة الخروج اولا لو بوين دو سورتي خصنا نجيبوه هنايا باش نحددو الفوتوشوب باننا بغينا نمشيو على هاد لا ليني هادي. دونك غادي نديرو هنا، نشدو الت في الكلافيي وغنديرو كليك غوش او ضغط بزر الفأرة الايسر، وغادي نحطوه مثلا هنايا، نحطو لو بوين هنا باش نقولو الفوتوشوب باننا بغينا نكملو في نفس لا لين. غادي نطلقو الكليك غوش، نطلقو الت، غادي نضغطو مثلا هنايا وغادي نبقاو شادين زر الماوس او الفأرة الايسر. غادي ندير واحد لاكورب هكذا هكذا مثلا. اذا كما شرحت لكم في فيديوهات سابقة، فأداة الريشة تحتاج الى بعض التمارين باش تعودوا عليها مزيان. اذا كنلاحظوا بان غادي نزومي هنا شويه، كنلاحظوا بان لا لين ديالنا هنا شويه داخله. دونك نعاود ندير زومي، غادي نضغطوا على الت هنا، نبقاو شادينها، نديرو بحال هكذا باش نرجعوها شويه. اذا نعاود نديزومي شويه، كنزومي بكونترول موان في الكلافي، وكان كنديزومي بكونترول موان، وكنزومي بكونترول بلس. اذا هنا باش ندخلو هادي شويه غادي نديرو كونترول، نضغطو على كونترول هنا باش تبان لا لين ديريكتريس. غادي نشدو كونترول وغنتحركو شي شويه هكذا مزيان. هنا نشدو الت ونقادو شويه لا لين ديريكتريس، الوغ كونترول ونحطو هنا الت. هاد لا لين ديريكتريس غادي نحطوها بحال هكذا. اذا لاحظتوا كنلعب بلو بوين دو سورتي ديال لا لين ديريكتريس بلا توش الت باش كنوجه المسار ديالي فين ما بغيت، كنوجه لا كورب ديالي فين ما بغيت. اذا نشدو الت هنا عاوتاني، اذا هكذا مزيان. ندير زوميو شويه، زوميو هنا. اذا حنا في هاد النقطه هادي غادي ندير واحد لا كورب عاوتاني هنا، واحد المسار منحني اولا منحرف. غادي نشدو كليك كوش ونبقاو ضاغطين. دونك هنا فين عطانا هذا، غادي نديرو كونترول زد باش نانوليو. الوغ نحطو مثلا هنايا، اوكي. غادي نديرو الت، نحاولو نقادو هاد المسار هذا، اوكي هكذا مزيان. اوكي نشدو الت هنا، نشدو عفوا كليك غوش هكذا مزيان. اوكي غادي نديبلاصاو، تنديبلاصاو، تنبقى شاد الت، كنشد بلوتو اسباس تسميح، كنشد اسباس، كنديبلاصا هنا بالكليك غوش في ليسباس دو طرافاي ديالي. الوغ هنا غادي نشد الت عاوتاني، غادي نديبلاصي هاد لو بوين دو سورتي نحطو هنايا باش نبين الفوتوشوب باني بغيت نكمل في هاد لا ليني هادي. غادي ندير كليك غوش عاوتاني بلا سوغي هنايا، ونبقى شاد الكليك غوش، نحاول نقادها بحال هكذا، اوكي هكا مزيان. الت عاوتاني. دونك هنا غادي نحاول نزرب شويه باش ما تملوش.
اذا هنا انتهينا من المسار ديالنا اولا من هاد لو تراسي. غادي يمكننا هنايا نديرو كليك دروا على لو تراسي ديالنا، غادي نديرو كونتور دو تراسي، لا السميح ماشي كونتور دو تراسي، وانما غنمشيو لهنا غنديرو ديفينير اون سيليكسيون، نخليو لو ريون 0 بيكسل باش تكون لا سيليكسيون ما تكونش فيها هذاك لو كوتي بروغريسيف. غادي نديرو اوكي. هنا غادي نديزوميو، غادي نديرو اسباس الت ونديرو كليك غوش باش نديزوميو. دونك هنا اللي كتلاحظوا انه ما سيليكسيوناش لينا هذاك لو فاز اللي بغينا، انما سيليكسيونا هادشي اللي برا. دونك باش نقلبوا لا سيليكسيون ديالنا ويكون لو فاز هو اللي مسيليكسيوني، يا اما كنديروا كونترول شيفت اي في الكلافي، دونك ها هو لاحظتوا ولا مسيليكسيوني الفاز، ولا نديرو كونترول زد هنا باش نرجعوا، ولا كتجيو لهنا للسيليكسيون وكدير انترفيرتير. دونك ها هو كيعطيك لو ميم راكورسي، كونترول شيفت اي كدير انترفيرتير. دونك هنا مثلا ممكن تكريا التسميح على الصوت. دونك هنا ممكن دير ان ماسك دو فيزيون في هاد على لو فاز ديالك باش يتسيليكسيونا بوحدو. كاين بزاف ديال الحلول، يا اما دير ليه ماسك دو فيزيون، ولا دير ليه مثلا كوبي وتكوليه في ان اوتر كالك. المهم ديرو كيما بغيتو، هادو غير تيبقى اختيار ديالكم. انا اغلبيه كنفضل نخدم بلي ماسك دو فيزيون. اللي بغى يعرف لي ماسك دو فيزيون شنو هما يرجع لا فيديو ديال لي ماسك دو فيزيون اللي فيها شرح مبسط عليهم وبالتفصيل. دونك كندير مثلا ان ماسك دو فيزيون هنايا، كناجوتي ان نوفو كال كونترول شيفت ان، كندير اوكي، نحطو مثلا تحت من هذا، ندير لي ان باك جراوند مثلا بالكحل ولا بالابيض اولا باللون اللي بغيت. دونك كتلاحظوا بان لا سيليكسيون دارت بواحد الشكل مزيان. دونك غادي نحاول نزومي هنايا. الوغ هنا كتلاحظوا بان لي بور مزيانين، يعني محكومين ماشي بيكسليزي، احسن ما اننا لو درنا لا سيليكسيون بهذا بلوتي دو سيليكسيون رابيد اولا لا باغيت ماجيك. دونك هادشي علاش قلت لكم في الحلقه السابقه بانه لي سيليكسيون اللي هني مزيانين اولا الناس محترفين كيصوبوا لا سيليكسيون بلوتي بلوم اللي خدمنا به دابا. لو تراسي ديالك تيبقى عندك ها هو، الا بغيتي تعاود تخدم به اولا بغيتي تكبرو مثلا كتجي لهنايا لوتي دو سيليكسيون دو تراسي، كدير في هي هاديك تدير في الكلافيي كونترول تي. كونترول تي هي الا بغيتي ديرها ترانسفورماسيون مانيوال دو تراسي، تكبرو اولا تصغرو كيما بغيتي، يعني لو تراسي ديالك تيبقى هو مزيان محفوظ وما كتخسرش لا كاليتي ديالو، بيسكو كما قلنا في الحلقه الاخرى سي ان اوتي فيكتوريال اولا شيء تعتمد على الحساب المتجهي. دونك باش ما نطولش هاد لا فيديو هادي، تعرفنا على كيفاش نديرو لا سيليكسيون اولا لو ديتوراج، ماشي لا سيليكسيون بلوتو لو ديتوراج ديال واحد لوبجي من واحد التصويره، سواء شخص اولا واحد الشيء اولا هذا، باستعمال اداه الريشه. دونك ليماج الاصليه ديالنا هي هادي، وحنا درنا ليها ان ديتوراج وحطيناها في هاد لاغيير بلان. كان معكم الياس من قناه الفوتوشوب بالدارجه. اذا عجبك الفيديو اشترك في قناه اليوتيوب وبارطاجي الفيديو مع الاصدقاء ديالك، ما تنساش الضغط على جيم. بالتوفيق للجميع والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.